السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا الأخ الحبيب ذهب إلى باकिस्तान وزار रेवन। इन्होंने रेवन देखा है, 4 दफ़ा रेवन देखा है और ये अब हम मस्जिद बिन लादेन में बैठे हैं मक्का मुकर्रमा में। अब السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بالأخ الحبيب عبد الله شاه مكي. عبد الله مكي ما شاء الله. أنا محمد زايد من الأردن ما شاء الله. الحمد لله. أنا أولا ذهبت إلى باكستان وأنا في الجيش، وأنا كنت في الكولونيل ما شاء الله. ما شاء الله. الحمد لله. وبعدين الله أكرمنا بالدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، ثم خرجت لباكستان 2005 2012 2017 2022. لكم مدة؟ 4 شهور. ما شاء الله. بفضل الله سبحانه. إلى رايون تقبل الله. وإلى كويتا وإلى جزرانوالا ثم إلى قل معي أيضا ما شاء الله تبارك الله. لاهور وما شاء الله. وأنا نعم أنا أحب الباكستان وأحب أهل باكستان ما شاء الله، وكلهم ما شاء الله أصحاب صفات طيبة. نسأل الله يعني أن يجعلنا من يحمل فكر النبي صلى الله عليه وسلم وهم النبي صلى الله عليه وسلم. هذه الدعوة إلى الله سبحانه وتعالى هي واجب على كل مسلم يدعو إلى الله سبحانه وتعالى. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله ومن المشركين. كيف يأتي عندنا هذا الفكر العظيم، فكر إنقاذ الناس وتعريف الناس برب الناس. الله هو رب الناس، قل أعوذ برب الناس. والرسول صلى الله عليه وسلم هو يعني يقول سبحانه وتعالى وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. والقرآن الكريم هدى للناس، والبيت الحرام مثابة للناس وأمنا. وهذه الأمة كنتم خير أمة أخرجت للناس، فأين حق الناس أن نذهب إلى الناس ونبلغهم ونخبرهم عن رب الناس هو سبحانه وتعالى. حقا يا أخي يا شيخ عبد الله مكي. أنا اسمي محمد زايد وأنا كذلك والله، وأنا كذلك. بارك الله فيكم يا الحبيب. جيتم للعمرة؟ نحن الآن في مسجد بن لادن نعم. وكان سابقا يسمى ماذا؟ مسجد الدهلوي. مسجد الدهلوي. بارك الله فيك. قابل الإمام. قابل الإمام. اسألوا عن اسمه الآن.